السلام عليكم. دي الحلقه السابعه من كورس اساسيات اولى ثانوي، او حتى لو انت تانية ثانوي او ثالثه ثانوي. بفكرك طبعا في اول الفيديو اللي احنا عاملين جروب على التليجرام اولى ثانوي، هينزل عليه المنهج كله ان شاء الله زائد التريكات بتاعته. ثانيه ثانوي كذلك الامر، ثالثه ثانوي كذلك الامر، وكله لوجه الله. هو عاوزين دعوتك بس. تري بيان. دونك النهارده ان شاء الله نعمل حركه حلوه قوي. النهارده اخليك تتعلم ازاي تقدم نفسك اون فرونسي، اخليك طالب كده مميز، حتى لو انت مع الميسي بتاعك تكون كده طالب كده بيرفكتو. دونك او بارفي. دونك اون فرونسي بيان سور. دونك ازاي تقول اسمك، votre nom, votre âge, votre éducation, votre nationalité, votre profession. 5 حاجات. اول حاجه votre nom, je m'appelle سيف الدين محمد، je m'appelle احمد. شيل الاسم وحط اسمك انت. je m'appelle كذا، je m'appelle كذا. très bien. عمرك votre âge, comme par exemple j'ai 23 ans. طب عمرك مثلا j'ai 15 ans, j'ai 16 ans, j'ai 7 ans, j'ai 8 ans, j'ai 9 ans, j'ai 20 ans. Comme ça. Votre nationalité, je suis égyptien, je suis égyptienne. Je suis égyptien للمذكر, je suis égyptienne للمؤنث. طب شغلانتك, votre profession, انت طالب, فاقول je suis étudiant, je suis étudiante. Je suis étudiant, je suis étudiante. طبعا انت فهمت للمذكر للمؤنث. وما تنساش في اخر الفيديو طبعا تعمل لايك سبسكرايب وتمنشن مع اصحابك كمان. زائد طبعا بفكرك الجروب بتاعنا على التليجرام اولى ثانوي، ثانيه ثانوي، ثالثه ثانوي، هينزل عليهم المنهج كامل ان شاء الله. اشوفكم على خير. سلام.